Donc bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. اليوم غنشوفوا التيدي رقم واحد في لي فونكسيون ريال دين فاريابل ريال التيدي رقم واحد. إذا في هذا التيدي هذا غادي تلقاو التمرين في الرابط اسفل الفيديو. ديمونطري كو ليميت كيطلب ليا ديمونطري بأن ليميت كونت إكس تون فيغ زيرو ديال racine de 1 plus x moins racine de 1 moins x على x كتساوي واحد. هذا سؤال ديال سهل. دونك هنايا يسيفي أنا نضربها لي في لو كونجيغي. غتكون عندي لا ليميت كونت x tend vers 0 ديال racine de 1 plus x moins racine de 1 plus x moins x fois racine de 1 plus x plus, allez le conjuguer, c'est changer le signe de la vie, plus racine de 1 moins x, elle est x fois هذا اللي ضرب فيه دابا في لو نيميراتور في البسط خصني نضربو كذلك في لو دينوميناتور يعني في المقام racine de 1 plus x plus racine de 1 moins x. إذا كل مرة كتضرب في لو كونجيغي كل مره كتضرب في المرافق فانت كتكري ليدونتيتي روماركابل ا موان بي ا بليس بي. اذا غتكون هذه لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو ملي غنديرو لها دو لا بويسونس دو غيختفي لو راسين غيكون عندي 1 بليس اكس موان هذه ملي غنديرو لها لا بويسونس دو غيخرج هي 1 موان اكس ولكن مع الدخول ديال موان غتكون عندي موان 1 plus x. كلشي هادشي على x racine de 1 plus x plus racine de 1 moins x. إذا هنايا عندي 1 و moins 1 غيمشيو. دونك غتبقى عندي لا ليميت كونت x tend vers 0 x plus x évidemment 2x على اش؟ على x fois racine de 1 plus x plus racine de 1 moins x. إذا هنا غير يمكن لي نختزلو هادو. دونك هنا 1 بليس 0 هي راسين دو 1 كي 1 اي 1 موان 0 راسين دو 1 كي 1 يعني عندي 2 سير 2 لحقاش هادي غتعطيني 1 زائد 1. إذا لا ليميت كتساوي 1 وهذا الشيء ما هو مطلوب. دونك لا دوزيام كيسيون il demande soit m et n des entiers positifs étudier limite compte x tend vers 0 de racine de 1 plus x à la puissance m moins racine de 1 moins x à la puissance m divisé par x à la puissance m. إذا في البداية غنستخدمو نفس لا ميثود اللي خدمنا بها في السؤال الأول غادي نضربوها على خير في لو كونجيغي. دونك غتكون عندي لا ليميت كونت x tend vers 0 racine de 1 plus x à la puissance m moins 1 moins x à la puissance m fois le conjugué ديالها اللي هو racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance m. هذا العدد نضرب فيه البسط نضربو كذلك في المقام. دونك يكون x à la puissance n fois racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance m. C'est bien. إذا تعطيني لا ليميت كونت x tend vers 0 مجددا خلقنا ليدونتيتي روماركابل لأن هذا ممكن نسميه a وهذا ممكن نسميه b فعندي a moins b fois a plus b. إذا غتكون عندي لا ليميت كونت x tend vers 0 ملي ندير هذا لا بويسونس دو غتكون 1 plus x à la puissance m. هذا ملي غندير لا بويسونس دو غيختفي لو راسين وغيتخرج موان فغتولي موان 1 plus x à la puissance m على اش
على المقام tout simplement نديرو لي كوبي كولي. Donc x à la puissance n fois racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance n. إذا هاد لا ليميت غتساوي لي لا ليميت كونت x tend vers 0 عندي 1 au moins 1 غيمشيو x à la puissance m plus x à la puissance m غتساوي لي 2 x à la puissance m divisé par x à la puissance n fois 1 plus racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance m. إذا هذه هي limite quand x tend vers 0. Donc كيكون عندي 2 بطبيعة الحال كلشي كيعرف بأن x à la puissance m على x à la puissance n هي x à la puissance m moins n شي باين. Donc x à la puissance m moins n fois 1 c'est racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance m. Donc هذه باينة. غادي نحتاج نمسح السبورة. دونك اللي بغا ينقل هذاك الشيء اللي كاين في الفوق ينقلو. غنكملو من هنا. يمكن لكم تيليشارجيو الفيديو ولا دير بوز حتى تنقل. افو ديسيدي. دونك دابا هادي هي لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو. كنعرفوا هنا هاد جوج فوا هادي ممكن نكتبها ببساطه. انا غادي معكم دابا بشويه بشويه. دابا tout simplement on sait que limite quand x tend vers 0 ديالاش جوج فواحد هي جوج علاش على racine de 1 plus x à la puissance m plus racine de 1 moins x à la puissance m تا هي غتساوي لنا واحد. ببساطه يكفي تعوض هاد x بزيرو كيما لا ليميت ديال قبيله غيكون racine de 1 هي 1 racine de 1 هي 1 و دو سي 2 تيكال 1. دونك لا ليميت هنايا المصير ديالها حيت دابا هذا مع هاد الجوج اللي هنا كيمشيو بجوجهم عند اش عند واحد. اذا المصير ديال هاد لا ليميت شكون اللي كيحددو هذا كنحددو اكس على بيسونس ام موان ان. دونك خصنا ندرسو هاد ام موان ان لا ليميت ديالها فين غتمشي ومن تما بالضرب في واحد اللي ما غادي يغير والو. مثلا الا كانت هادي غادي عند بليس انفيني غضرب في واحد يخليها بليس انفيني. الا كانت غادي عند موان انفيني ضرب في واحد يخليها موان انفيني. الا كانت غادي عند ان نومبر كا ضرب في واحد غيخليها كا. دونك هاد لا ليميت كتطابق المصير ديالها كيعطيك بهذا. دونك هنا خصنا ندرسو جميع الحالات اللي فيهم ام موان ان بحيث ام و ان اعداد صحيحه طبيعيه. دونك لا ليميت ديبون يعني مرتبطه la limite dépend de h. Limite dépend de limite quand x tend vers 0 ديال x à la puissance m moins n. هنا غندرسو الحالات اللي كاينين. دونك الحالة الأولى سي ام موان ان est supérieur à 0. دونك ديك الساعة غتكون لا ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال اكس على بيسونس ام موان ان هي 0 على بيسونس شي حاجة اللي موجبة واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا لأن هادو أعداد صحيحة طبيعية. الفرق بيناتهم غادي يكون واحدة ولا جوج ولا ثلاثة طالما ان كيخالف ان. دابا حنا حطينا ام موان ان سيبيرو ا 0 يعني ام راه ستريكتومون سيبيرو ا ام. مفهوم يعني هذا غيكون اس واحده ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا لان هادو اعداد صحيحه طبيعيه. 0 لا بيسونس ديالو غيعطيني 0 وبالتالي غتكون لا ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال اف دي اكس في هذه الحاله كتساوي 0.
سي الحالة الثانية سي ام إيتيغال ان، ديك الساعة غتكون عندي لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو ديال x à la puissance m moins n غتكون 0 à la puissance 0 اللي هي 0. الشيء الذي يعني في هذيك الحالة في ديك الحالة أن لا ليميت هنا 0 à la puissance 0 باردون سي 1. الشيء الذي يعني أن الليميت كونت x طون فيغ 0 ديال f دو x هي شحال؟ هي 1. كنعرفوا أي عدد أس صفر هو لا ليميت ديالو هي 1. الحالة الأخيرة سي ام موان ان ستريكتومون انفيريور à 0. فهاد الحالة غتكون عندي ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال اكس على بويسونس ام موان ان. هذا غادي يكون عدد سالب لأن ام صغر من ان، دونك غتكون لا ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال اش؟ ديال 1 على اكس على بويسونس اش. اش ندير؟ نقلب هادو ان موان ان مشات. دونك هنايا عندي حالتين، لان دابا عندي هنايا 0 على بويسونس شي حاجه، ياك على بويسونس شي حاجه، وانا ما عرفت واش عندي 0 بليس ولا 0 موان. دابا باش نعرف واش عندي 0 بليس ولا 0 موان انا لا ليميت x طون فيغ 0 ما نحددش ليا واش 0 بليس ولا 0 موان. دونك عندي 0 على بويسونس شي حاجه. دونك هنايا الا كان عندي هاد n موان n، الا كان عندي n موان n اللي بير سي n، عندي حالتين دابا في الداخل ديال هادي. الا كانت n موان m راه بير ممكن نحطوها دابا مثلا كيساوي كا شنو عندي وريسنا. دونك كتكون لا ليميت غتساوي لا ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال 1 سير اكس على بويسونس كا تيل كو كا هو اش؟ هو ام موان ان. دونك الا كان هاد كا سي كا ايبر، ديك الساعة غتولي ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال 1 سين اكس على بويسونس كا. لحقاش ما عرفناش هاد اكس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، هذا هو المشكل. لحقاش انا جو سوي او فوازيناج دو 0، انا حدا صفر ولكن جو سي با ما عرفت واش ادغوات ولا ادغوش، مفهوم؟ دونك هذا الا كان صفر سالب، الا كان هذا زوجي غيرجعو موجب، والا كان صفر موجب الا كان هذا زوجي غيخليه عاوتاني موجب. دونك في هذه الحاله غتكون عندي 1 سير 0 بليس، دونك لا ليميت غتساوي بليس لانفيني، مفهوم؟ وإلا كان كا امبير، دونك هنايا ما فاش بقات ديك الساعه تكون عندي لا ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال 1 سير اكس على بويسونس كا غتساوي بليس او موان لانفيني، لانه الا كنت ادغوات دو 0 ياك الا كان هذا كبر من 0 غتساوي لا ليميت بليس انفيني، وإلا كان اغوش دو 0 وإلا كان اغوش دو 0 وإلا كان ليميت كونت اكس طون فيغ 0 بحيث اكس صغر من 0 ديال 1 سين اكس على بويسونس كا غتكون لا ليميت كتساوي موان لانفيني. اذا هنايا في كا امبير ما عنديش لا ليميت، لانه مره كتساوي بليس لانفيني ومره كتساوي موان لانفيني، على حساب سميتو، على حساب واش هذا واش جو سوي اغوش ولا ادغوات دو 0. ولكن بالنسبه ل 0 الا كان كابير ما كاينش مشكل لا اغوش ولا ادغوات، دونك لا ليميت ديك الساعه il existe وكتساوي بليس لانفيني. اذا لا كونكليزيون هنايا ديال هادشي انه بالنسبه ليميت كونت اكس طون فيغ 0 ديال اف دو اكس الا جاب الله كان امبير وكان عندي ام اي ان موان ان راه انفيرور 0 لا ليميت نيكزيست با، لحقاش مره كتساوي بليس انفيني ومره كتساوي موان انفيني. ولكن الا كانت ام
moins n راه انفيريور ا 0 و ك ايبر، دونك لا ليميت غادي تساوي في هذه الحاله غتساوي ليا بليس انفيني. كنتمنى انكم تستافدوا. تابعوا معنا مزيدا من التي دي، وتحيات وسط باك فاسيل، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.